بيبدأ فيلمنا مع مادي واللي بتتصدم لما بتشوف موظف من البلدية قدام بيتها علشان يسحب العربية بتاعتها علشان متأخرة في دفع الضرايب، وبيظهر إن الموظف كان على علاقة بمادي وبيبقى متضايق منها بسبب إنها اختفت فجأة، فبتكذب مادي عليه وبتقوله إنها هربت عشان خافت تتعلق بيه وإنها طول الوقت بتفكر فيه، فبيتبسط الموظف وبيصدقها لحد ما بيشوف واحد خارج من بيتها وبيعرف إنها كانت بتكذب عليه علشان يسيب العربية، فبتكذب مادي تاني وبتقوله إن الشاب ده يبقى ابن عمها من إيطاليا، بس الموظف مش بيصدقها وبياخد العربية وبيمشي، فبتتعصب مادي عليه وبتقوله انها بعدت عنه علشان متردد. وبعد شوية بتروح مادي للشغل وبتشوف العربية بتاعتها بالصدفة وهي في الطريق وبتفتحها بالمفتاح بتاعها وبتفرح لما بتتفتح، فبتستغل مادي في فرصة ان الموظف في المطعم وبتقرر انها تسرق العربية، بس بتفشل وبيشوفها الموظف وبيرجع العربية تاني. وبعد كده بتروح القسم وبيقول لها المحامي انها لازم تتعلم تتحكم في غضبها، وده لانها هتفقد الرخصة بتاعتها لو جالها مخالفة تانية، فبتقوله مادي ان الرخصة ملهاش قيمة وهي مش بتسوق وكمان مش هتسيب بيت والدتها، فبيقول لها المحامي انها لازم تدفع الضرايب وان قدامها مهلة لحد 1 سبتمبر، فبتشتم مادي في الاغنياء وده لانهم عايزين يستولوا على كل البيوت اللي في المدينة، وبتقوله انها مش هتعرف تسدد فلوس الضرايب من غير العربية وده لانها بتشتغل عليها اوبر وبتجيب فلوس كتير منها. وبترجع مادي للشغل وبتتعصب على واحد بسبب انه غني، فبتدافع صاحبة المكان عنها وبتقوله انهم شغلوها علشان هي مريضة، وبعد ما الزبون بيمشي بتلومها وبتقول لها انها ما ينفعش تتعامل بالطريقه دي في الصيف بسبب ان الزباين هم اللي بيساعدوهم يدفعوا فواتير الكهرباء، فبترد عليها مادي وبتقول ان الناس دول هم السبب في انها تخسر بيتها، وبتعتذر بعدها لصاحبه المكان وبتقول لها انها بتواجه صعوبات دلوقتي، وبتسيب الحانه وبتخرج تجهز الشوك والسكاكين مع ساره صاحبتها وجيم جوزها، وفي الوقت ده بتدور لها ساره على عربيه بسعر مناسب بس مش بتلاقي، وبعدها بتشوف اعلان من اهل اغنياء وبيقولوا عايزين يأجروا حبيبه لابنهم اللي عنده 19 سنه مقابل انهم هيدولها عربيه غاليه جدا بشرط انها تكون في اول منتصف العشرينات، فبتستغرب مادي وبتسأل ان كان ده حقيقي، فبيقول لها جيم ان الاهالي اللي عندهم طيارات خاصة مستعدين يعملوا اي حاجة عشان اولادهم، فبتسألها سارة عن السن وده لان مادي عدت العشرينات، فبتقول لها انها هتتصرف، وبيسألها جيم ان عادي تبيع جسمها علشان عربية، فبتسكته سارة وبتتكلم مادي وبتتريق عليه انه عنده تاتو في كل ظهره علشان كده هو ملوش الحق في انه يقول لاي حد يعمل ايه في جسمه، فبتقول له زوجته انها اضطرت تدخل مع واحد في علاقة عشان كانت خايفة يقتلها، فبيتصدم جيم وبيقول لها انه بقى معاها دلوقتي، فبتشتمه مادي وبتقول له انها تقصده هو بالكلام ده، وفضلت بعدها تفكر في الموضوع، وبيقول لها المحامي رأيه وان مفيش مشكلة انهم يستغلوا الناس الاغنياء زي ما هم بيستغلوهم، وبتقول مادي انها متأكدة ان والدتها كانت هتبقى عايزاها تحافظ على البيت، وبيتكلم جيم وبيقول ان الولد مش هيرضى يدخل معاها في علاقة عشان حالتها المأساوية، فزوجته بتسكته وبتطلب منه يرجع للبحر. وتاني يوم بتجهز مادي وبتروح للعنوان اللي مكتوب في الاعلان وبيستقبلها لورد وأليسون واللي بيكونوا اهل الشاب، ولما بتدخل البيت بتطلب أليسون منها انها تتكلم عن نفسها وتعرفهم بعمرها، فبيتصدموا لما بيعرفوا انها عندها 32 سنة وبيرفضوها، بس مادي بتقنعهم وبتقول لهم ان البنات الصغيرين اغبياء وان دي حاجة ما تعبهمش لكنهم اغبياء بحكم السن وانهم لسه صغيرين وان ابنهم محتاج لواحدة ناضجة تقدر تتعامل بحساسية ولباق، فبيعجب اهل الشاب بكلامها وبيوافقوا عليها، وبعدها بيعرفوها ان ابنهم اسمه بيرسي وانه خجول وحساس جدا وعشان كده هم قلقانين عليه، وده لانه انطوائي ومش بيخرج من اوضته نهائي وكمان ما عندوش صحاب وما يعرفش اي بنات، وبيبقوا خايفين يروح الجامعة وهو كده، وبيقولوا لها انهم جربوا كل حاجة علشان يخرج من قوقعته بس فشلوا، وبيعرضوا عليها انها ترتبط بابنهم مقابل العربية، فبتوافق مادي وبتسألهم عن الأوضة بتاعته علشان تفاجئه، فبيمنعها والده وبيقول لها انه مش موجود دلوقتي وانهم مش عايزين حد يعرف بالاتفاق اللي ما بينهم ولا حتى بيرسي وده لانه ممكن يتدمر، وبتعرفها أليسون ان ابنها متطوع في مأوى للحيوانات وانها ممكن تروح هناك وتتعرف عليه، وبعدها بنشوف بيرسي وهو في الروضة بتاعته ومش بيعمل حاجة غير انه بيلعب وبيقعد على الموبايل اغلب الوقت، وبعدها بيروح مأوى الحيوانات، وفي الوقت ده بتروح مادي فيه وبتدخل المكان بحجة انها عايزة تتبنى كلب وبتطلب من بيرسي يساعدها، فبيرتبك جدا بس بيوافق وبيبدأ يفرجها على الكلاب الموجودة، وبيقول لها بيرسي انه لازم يسألها شوية اسئلة علشان يتأكد انها مناسبة، وبتحاول مادي انها تلفت انتباهه وبتفضل تغري فيه وانها لوحدها، فبيسألها ان كان عندها اطفال فبتقوله لا وانها لسه صغيرة، وبتتعرف على ناس جديدة، فبيتوتر بيرسي من طريقة كلامها وبيتحجج بانهم هيقفلوا المكان، وبيطلب منها انها تبقى ترجع تاني يوم، فبتقوله مادي انها محتاجة الكلب دلوقتي، فبيرفض بيرسي وبيقول لها انها مش مناسبة، فبتعرض مادي عليه انها توصله لحد بيته ويكملوا كلامهم هناك، فبيتهرب بيرسي منها وبيقلق اكتر لما بيشوف العربية بتاعتها، وبيقول لها انه هيرجع بالعجلة بتاعته، بس مادي بتاخد العجلة منه وبتحطها في الشنطة بتاعت
العربية وبتخليه يركب معاها وبتفضل تغريه طول الطريق. وفي الوقت ده بيخاف بيرسي، وبالذات لما بتمشي في طريق غير بيته وبيلاقي في العربية سكاكين وأدوات حادة، فبيترعب وبيشك إنها هتخطفه وبيبعت الرسالة لوالده علشان يلحقه. بس مادي بتاخد منه الموبايل قبل ما يبعتها عشان يركز معاها. وأول ما بيوصلوا لبيتها بيرش بيرسي فلفل في عينيها وبيقول إنها بتحاول تخطفه، فبتعيط مادي وبتقوله إن عنده 19 سنة وإنها مش هتقدر تخطفه، وأكيد ما كانتش هتديله معلوماتها الشخصية لو كانت عايزة تخطفه. فبيصدقها بيرسي وبيرش مية على عينيها علشان تقدر تفتحها، وبعدها بيتأسف لها وبيقول لها انه ما كانش يعرف نيتها. فبتقول له مادي انها عملت كده علشان كانت شايفاه جذاب. فبيتفاجئ بيرسي وبيسألها لو عايزة تخرج معاه في موعد، فبتقول له انها هتغير هدومها بسرعة، وبيعرض عليها انهم يخرجوا تاني يوم في موعد حقيقي. وبعد كده بتقعد مادي مع سارة وبتقول انها مش مصدقة ان بيرسي هيروح الجامعة علشان غبي جدا. فبتقول لها سارة انهم كلهم كده عشان منعزلين. وبعدها بيشوفوا واحدة وبيظهر عليهم انهم يعرفوها، وبيقول لهم جيم انها صاحبة واحد كبير في السن غني جدا، وبيعرض على مادي انها تعمل زيها. فبترفض وبتقوله انها مش هتخسر نفسها وتستسلم. ولما يجي الليل بتروح الحانة وبتتصدم لما بتشوف بيرسي وهو لابس بدلة على شورت، وبيسألها ان كان قانوني ان يبقى موجود في الحانة، وده لانه اصغر من 21 سنة. فبتقول له مادي ان مفيش مشكلة وانها تعرف صاحب الحانة. بس بيرسي بيفضل متوتر وبيقول لها انه يتمنى ان اهله ما يعرفوش هو فين. فبتفتح مادي كلام معاه وبتقول انها حلمت بيه، وبيحكي بيرسي كمان عن الاحلام بتاعته واللي بتكون غريبه جدا. وبعدها بيحاول يشرب المشروب اللي هي طلبته بس مش بيعرف عشان بيكون طعمه وحش. فبتقول له مادي انه هيروح الجامعه وانه ما ينفعش يبقى خايف من كل حاجه. وبتتفاجئ مادي لما بتشوف حبيبها واللي بيفضل يستفزها، وبيعرفها انه اتجوز واحده بتحبه بجد، وبيحذر بيرسي منها وبيمشي. فبتقول له مادي انها ما كانتش بتحبه، وبيسالها بيرسي عن السبب اللي خلاها تدخل معاه في علاقه طالما مش بتحبه. فبتقول انه كان يوم راس السنه وكانت لوحدها، وبتتعصب عليه بسبب اسئلته الكتير. وبعدها بيخرجوا للشاطئ وبتطلب منه ينزل البحر معاها. فبيخاف بيرسي بس مادي مش بتهتم وبتقلع هدومها وبتنزل. فبيضطر بيرسي ينزل وراها، وبتحاول تقرب منه بس بيظهر فجأة شباب سكرانين وبيفضلوا يتريقوا عليهم، وبيقرروا ياخدوا هدومهم ويمشوا. بس مادي بتخرج من البحر وبتضربهم كلهم وبتاخد الهدوم وبترجع للبحر تاني. فبيخاف بيرسي منها وبيسألها ان كانت ضربت الشباب، فبتقول له انها رجعت هدومهم واعتذروا ليها. فبيقول انه مش عاجبه اللي حصل وان في حاجة غلط. فبتحاول مادي تقرب منه بس بيرفض، وبيقول لها انه مش هيدخل في علاقة مع واحدة ما يعرفهاش. فبتتعصب عليه وبتسيبه وبتمشي. فبيجري بيرسي وراها وبيسأل عن موبايله، فبتنكر وبتقول انه مش معاها. بس بيرسي بيصر انه ياخده وبيقف قدام العربية. فبتتحداه وبتمشي بالعربية، فبيضطر يمسك في العربية. وفجأة بتظهر الشرطة، فبتخاف مادي من انهم يسحبوا رخصتها وبتسرع العربية جدا، وبتنجح انها تعدي السكة قبل ما القطر يدخل. وبيكون بيرسي مرعوب بس بيتبسط بالمغامرة، وبيرجع معاها البيت بعد ما بيتأكدوا ان الشرطة مش وراهم. وبيقول لها ان بيتها مريح جدا. فبتحاول مادي تغريه علشان يدخل في علاقة معاها بس بتفشل. وفجأة بيحس بيرسي انه عايز يهرش، وبتتفاجئ مادي لما بتشوف ظهره، وبيقول لها انه بيجيله طفح جلدي لما بيتوتر. فبتدهن ظهره وبيقول لها بيرسي انه حاسس بالاحراج. فمطمنه مادي وبتحكي له عن المرة اللي لبست فيها لبس اطفال في حفلة تنكرية، وساعتها جالها طفح جلدي بسبب الحفاضة. فبيبتسم بيرسي وبتتبسط مادي لما بتشوفه، وبيقول انه ما عندوش حاجة علشان يضحك عليها، وده لانه نادرا ما بيخرج من الأوضة. فبتقول له مادي انها حاولت تخرج من بيتها وهي عندها 18 سنة، وده لانها كانت بتحلم تركب الامواج، بس رجعت بعد ما عرفت ان كل حاجة هي عايزاها في المدينة بتاعتها علشان والدتها مرضت وهي الوحيدة اللي كانت بتقعد معاها. فبيحكي بيرسي عن نفسه وهو صغير، وانه ساعات كان بينام جنب اهله على طول، وانتشر الخبر في المدرسة وبدأ اصحابه يتنمروا عليه، وعلشان كده قرر يقضي طول الوقت لوحده. بس المربية بتاعته كانت ساعات بتقضي وقت معاه، وبيتأسف لها بيرسي عن كل اللي حصل، وبيطلب منها انهم يخرجوا تاني يوم في موعد. فبتوافق وبيروحوا نادي وبيلعبوا فيه وبيبقوا مبسوطين جدا، وبيوريها بيرسي هدايا كسبوها وبيحط مصيدة في صباعها عشان يفضلوا مع بعض على طول. فبترتبك مادي وبتخرجها بسرعة، وبيسألها بيرسي عن حفلة التخرج وانه شايف انها كانت ملكة التخرج. فبتقول له مادي انها ما راحتش الحفلة اصلا. فبيستغرب بيرسي. فبتحكي له مادي ان والدها ما كانش جنب والدتها في وقت مرضها بسبب انه كان متجوز قبل ما يقابل والدتها، وانها جت بطريقة غير شرعية، وعشان كده ساب لهم البيت وشوية فلوس واختفى، وانها قررت تبعت له رسالة بس رجعت لها يوم حفلة التخرج من غير حتى ما يفتحها. فزعلت ساعتها وحبست نفسها في الأوضة وهي بتعيط. فبيتأثر بيرسي وبيطلب منها يبوسها، فبتوافق مادي. وبعدها
بيقابلوا المربية بتاعت بيرسي، بس بتتصدم مادي لما بتعرف انه راجل مش ست، واللي بيظهر عليه انه متضايق منها وبيستغل فرصة ان بيرسي مش موجود وبيسأل عن اللي عايزاه منه بالظبط، وبيهددها انه هيأذيها لو أذت بيرسي او كانت عايزاه عشان الفلوس. فبتتريق مادي عليه وبتسأله هيعمل ايه يعني. ولما بترجع للبيت بتقعد مع اصحابها، بيخبط حد على الباب وبتتفاجئ مادي لما بتلاقيه واحد من اللي كانوا معاها في المدرسة، بس بتفتكره بصعوبة وبتتعصب عليه لما بتعرف انه جاي عشان عايز يشتري بيتها وبتطلب منه يبعد عنها. وبنروح لبيرسي وهو بيجهز نفسه وبيلبس بدلة حلوة جدا علشان هيخرج مع مادي، وفي نفس الوقت ده بتجهز هي كمان وبتلبس فستان جميل، ولما بيشوفها بيربط وردة في ايديها وبتحط له هي كمان وردة في جيب الجاكيت، وبتتبسط لما بتعرف انه ساب موبايله في البيت علشان يفضل يتكلم معاها. ولما بيوصلوا المطعم بتلاحظ مادي البيانو وبتطلب منه يعزف عليه، فبيتوتر بس بيوافق في الاخر علشان خاطرها، وبتتأثر مادي جدا لما بتسمعه وهو بيغني، بس بتتضايق لما بيقابل واحدة زميلته في المدرسة، واللي بتتبسط لما بتعرف ان بيرسي هيبقى معاها في نفس الجامعة. وبتتعامل زميلة بيرسي مع مادي على انها واحدة كبيرة في السن قد والدتها، وده بيعصب مادي فبتحاول تبعدها بأي طريقة. وبعد ما بتمشي بيقول بيرسي لمادي انه بيفكر يتعلم السواقة وياخد الرخصة عشان يقدر يرجع للمدينة ويشوفها، فبتتحجج وبتقوله مش هتعرف تشوفه، وده بيزعل بيرسي وبيتعصب، فبتقوله يهدى وانها عايزة تستمتع بالليلة وبس. بس بيرسي بيتضايق وبيقول لها انه عايز يمشي علشان يحضر تخرجه، وبتستغرب مادي طريقته وبتضطر تروح وراه وتدخل الحفلة، وهناك بترتبك جدا من نظرات الطلاب ليها، وبتحاول تدور على بيرسي وبيعكسها طالب تاني وبيقول لها انه بيحب الستات الكبيرة، فبتشتمه مادي، فبيتهموها بالتنمر وبيصوروها، فبتسيبهم وبتروح تسأل البنات على بيرسي، وبتتصدم لما بتعرف انه في أوضة نوم مع واحدة، فبتجري عشان تدور عليه وبتلاقيه مع زميلته اللي قابلتها في المطعم، وبتبقى عايزة تضربها بس بتقلق على بيرسي لما بتعرف انه خد حباية مخدرة، فبتدخله الحمام وبتخليه يرجع. بس في الوقت ده بيدخل صحاب البيت وبيزعقوا لمادي بسبب تنمرها على الولاد، فبتتعصب عليه وبيحاول بيرسي يدافع عنها وبيطلب من والد صاحبه انه يبعد عنها، وبيحاول يضربه بس الضربة بتيجي في رقبة مادي فبتتخنق ومش بتقدر تتنفس. وبعدها بيمشوا وبيقول لها بيرسي انه عمره ما كان هيقصد انه يأذيها، وبيقول لها انه جاهز يدخل معاها في علاقة، فبترفض مادي وبتقول له انه ما ينفعش يكون سكران في اول مرة ليه، فبيتأثر بيرسي وبينام على رجليها. وتاني يوم بيعرف بيرسي اهله انه هيتعلم السواقة، فبيتبسطوا خصوصا لما بيحكي لهم عن صاحبته الجديدة وبيحسوا ان ابنهم فعلا بيتغير، بس بيتصدموا لما بيقول لهم انه مش هيدخل الجامعة، وبيطلب منهم ما يتدخلوش في حياته ويسيبوه هو اللي يقرر. وبيخرج بيرسي عشان يجرب العربية وبيشغل التسجيل اللي فيها، واللي بيظهر انه متصل بموبايل والده، وبيسمعه بالصدفة وهو بيتكلم مع مادي، فبينصدم بيرسي لما بيعرف خطتهم وبيقرر يعزمها في البيت ويعرفها على اهله، وبتتفاجئ مادي لما بتشوفهم، وبيفضل بيرسي يتكلم ويحرجها قدام اهله لحد ما بيجيله مكالمة فبيخرج وبيسيبهم، وبتسألها أليسون لو كان عارف خطتهم، فبتقول لها لا. وبيخرج بيرسي مع صاحبه اللي بيتفق معاه انهم يكسروا العربية اللي مادي هتاخدها، بس تكسيرها بيبقى صعب عشان بتكون قديمة وغالية، فبيخلوها تخبط في شجرة وده بيدمرها. وبعد شوية بيرجع بيرسي للبيت وبيدخل الأوضة على طول، فبتدخل مادي وراه، فبيعرفها ان عربيتها مكسورة في الغابة، وبيتضايق وهو بيقول لها انه كان يتمنى انها تبقى معجبة بيه، وبيسألها ان كانت علاقتهم حقيقية، فبتتصدم مادي انه عارف، وبتقول له ان علاقتهم كانت حقيقية، وبتقول له انها عرفته حاجات مفيش حد غيره يعرفها، وانها اضطرت تعمل كده علشان تنقذ بيتها. فبيحزن بيرسي وبيطلب منها تمشي، وبيقول لها انه هيسافر باريس، فبتقول له مادي انها ما عندهاش اب غني زيه يصرف عليها، فبيتعصب بيرسي وبيقول لها انها عندها اب، وانها دافنه نفسها في البيت اللي هي فيه عشان مستنياه يرجع ويعتذر. فبتزعل مادي من كلامه وبتسيبه وبتمشي، وبتكتئب وبتفضل تعيط. وفي يوم بتلاقي ليرد بعت لها العربيه لحد البيت، فبترفضها مادي بسبب انها بتبقى متكسره ومتبهدله، بس بيرفض اللي موصلها يرجعها وبيسيبها وبيمشي. وبنروح لبيرسي وبنشوفه بيتخانق مع اهله وبيعرفهم انهم مش هيتدخلوا في حياته تاني، وانه هيغير باسورد موبايله، وده لان اللي بيعملوه مش بيساعد، وانهم لازم يسيبوه ينجح ويفشل بنفسه، فبيوافق اهله. وبتقرر مادي انها تسوق العربيه وهي مكسوره وبتشتغل عليها، وبتنجح انها تجمع المبلغ اللي هترجع بيه بيتها، وبتحتفل مع ساره وجيم، بس بتتصدم لما بتعرف انهم هيسيبوها وهينقلوا لمدينه تانية بسبب ان مش هينفع يعيشوا مع اهل جيم بعد ما تخلف. وبترتبك ساره وبتقول لمادي انها مستغربه ان هي هتفضل في المدينه، فبترد عليها مادي وبتقول انها رجعت البيت زي ما والدتها كانت هتطلب منها، فبتقول لها ساره ان والدتها كانت هتبقى عايزاها تبقى سعيده وانها مش باين عليها السعاده. وتاني يوم بتقرر مادي تحرق الجواب اللي بعتته لوالدها وبتبيع البيت، وبتفضل تدور على بيرسي لحد ما بتعرف انه في حفله في بيت حد من صحابه،
فبتروح له مادي وبتحاول تتكلم معاه بس مش بيرضى يسمعها، فبتقعد على العربية بتاعته زي ما عمل معاها قبل كده وبتقوله انها مش هتنزل غير لما يكلمها. فبيرفض بيرسي وبيسوق العربية بس مش بيبقى شايف قدامه، وفجأة بتمسك نار في ظهر مادي وبيجري بيرسي بسرعة وبيدخل البحر وبيخاف على مادي وبيطلعها بسرعة، فبتعتذر له وبتحضنه وبعد كده بيقعدوا يتكلموا مع بعض وبتقوله انه ممكن يقول اي حاجة هو عايزها لاصحابه في الجامعة، فبيقول لها انه ما عندوش صحاب، فبتبصله مادي وبتقوله انهم صحاب. فبيتبسط بيرسي وبيعرفها انهم يرجعوا في عيد الشكر، وبيتفاجئ لما بيعرف انها باعت بيتها وهتسافر وبيقول لها انهم هيبقوا كويسين، فبتطمن مادي وبتنام على كتفه. وبعد فترة بتتفاجئ سارة وبتعرفها انها هتبيع البيت ليها بدل الشركة، فبترفض وبتقول لها انها مش هتقدر على فلوسه، فبتعرفها مادي انها هتبيع لهم بسعر قليل وعلى فترات طويلة، وبيقنعها جيم وبيقول لها ان هو ده اللي كانوا عايزينه، فبتفرح سارة وبتوافق وبيجهز بيرسي الشنط بتاعته عشان يسافر للجامعة، فبتحاول والدته تساعده بس زوجها بيرفض وبيطلب منها تسيبه يتصرف لوحده. ولما بيخرج بيرسي بيلاقي مادي مستنياه علشان توصله للمطار، وبيتفاجئ لما بيعرف انها اتبنت الكلب اللي كان في المأوى، وبعدها بتسأله لو كان جاهز للسفر، فبيقول لها انه مستعد، وبيسألها ان كانت هي كمان مستعدة، فبتقوله انها هي كمان مستعدة. وكده يبقى خلص فيلمنا النهاردة. ما تنساش اللايك والشير للفيديو وسبسكرايب للقناة وكومنت تشجعنا فيه. كانت معاكم فاطمة محمد، سكريبت محمد حسام، ومونتاج أحمد طارق. استنونا في فيديوهات كتير جاية، وسلام.